هيدي شقة كتير حلوة، 3 أوض نوم وحمامين وأوضة صالة. هاي أوضة السفرة، البلكون، مطبخ، أوضة الصالة على اليمين، حمام الضيوف، كوريدور الأوض، أوضة مع AC، أوضة تانية، حمام ال master bedroom، master bedroom كتير حلوة.